مرحبا. مرحبا بك اكثر. لاباس؟ الحمد لله. قد منا روح. صاحبي من قابس. اهلا وسهلا. الجنوب توا في الشتاء كيفاش؟ الجنوب والله في العادة باردة، ال période هذه سخونة عمرها ما صارت. التغير المناخي هذا مأثر ولا مش مأثر على المواطنين؟ لا، اما ماذا بينا على مطره، ماذا بينا تصب مطره باهيه، على خاطر الجنوب عندنا الفلاحة وعندنا حكاية هذيك ان شاء الله اثر شوية. الفلاحة اليوم غاديكا في الجنوب في تراجع في والله ماهيش كيما قبل، معناها قبل الفلاحة باهيه وكذا، ال période هذه عمال بالتوالي نقولوا عنها. فهمتي كيفاه؟ يعني ما فماش طقس بارد؟ لا لا لا. مطر كيف كيف؟ لا لا، مطر ما صبتش جملة. اي صب قابس كيما الصيف كيما الشتاء تقريبا. حاليا كيما الصيف كيما الشتاء، ما فماش لا مطر لا فما هواء بارد لا فما شيء، فما شيء كالعادة، معناها عبارة le printemps ربيع. هو نحكيو توا في موضوع اخر. برشا يقولوا اللي الجنوب ما عادش فيه شباب. Ouais, c'est vrai، صحيح. كيفاش؟ زيد طالع كذا ما فماش، معناها نقول احنا مش يخدموا كذا، الخدمة معناها ما فماش كذا، من كلها تلجمش تخرج l'Europe. فهمتي كيفاه؟ نقول احنا الغير شرعية، الحرقة غير شرعية، الهجرة غير شرعية. c'est ça. يعني الشباب الكل هاجر؟ كل presque هاجر، شطر هاجر، مش قعد فيها البلاد، ما قعد فيها حد. c'est ça. صحيح، هي الناس كلها حرقت صحيح، وان شاء الله ربي يعني يصلحها البلاد هذه، يصلح الدنيا كل، خاطر تحسها زي مفرعسه، فماش حاجة جديدة، فماش des nouvelles، فماش عمل بالتوالي. نحكيو على قابس. قابس جنة، قابس جنة وما لها عز ناس وكذا منا ومنا وناس خير وكذا واحد، اما الله غالب عمل بالتوالي الدنيا، فماش des nouvelles، فماش حاجة سمحه تكتري في الوضع. فهمتي؟ ان شاء الله ربي. حتى الطقس في علاقة بالموضوع، يعني حتى في الطقس ما الطقس الله غالب، ما سبحان الله، المطر normalement تصب شتاء، تقولوا انتم شتاء normalement تصب، ما فماش معناها فما problème، فما حاجة، سبحان الله اول مرة تصير الحكاية هذه. الخدم غاديك؟ الخدم مش باش نحكي لك، فما اللي يخدم معناها المراقل الهوانه شوي شوي وان شاء الله ربي يسهل، والاكثريه الشباب عاطل على العمل، ما فماش هذا الانتخابات وكذا منا ومنا وتنقدموكم، ما فماش الشيء هذا، ما فماش معناها حاجة صحيحه، ما فماش حاجة صحيحه، معناها وعود ما فهم شيء. نحسها البلاد بالتوالي. انت كيفاه؟ انت تخدم؟ نخدم، هي الحمد لله نخدم، انا déjà نخدم كل شيء وكذا وان شاء الله ربي يسهل. اما سبحان الله، سبحان الله الدنيا ان شاء الله كل واحد ان شاء الله ربي يسهل له، وان شاء الله ربي يعطيه على قد قلبه، وان شاء الله ربي يحنن الناس على قلوبها، وان شاء الله ربي يعطي خير، ان شاء الله تصب الشتاء كما تقولوا انتم، وان شاء الله ربي يعطينا على قد قلوبنا. كي ان شاء الله ربي يصلح الناس الكل. امين. تخمم انت انك تهاجر زاده؟ لا، اني خممت قبل مش نهاجر، اما توا déjà عندي. انت قلت الجنوب ما عادش فيه شباب، يعني حتى سالتك قلت لي صحيح. لا صحيح، هي صحيح. انا الحمد لله يعني déjà عندي une femme française، ان شاء الله bientôt faire les mariages، je sors faire les papiers, les lois، ان شاء الله tout va bien، c'est ça. Et je dis quoi، ان شاء الله moi نشجع شباب يخرج، ما فماش فهم شيء. كيفاش تعرفت عليها؟ femme française؟ C'est une famille، c'est une famille. من العائلة هي؟ وعندي mon frère est marié avec une femme française. Il y a, on a dit, dans les familias, il y a une femme aussi, et moi aussi, j'ai contacté elle, Inch'Allah, bientôt. Déjà. هي قريبة مرت خوك. Déjà aujourd'hui. أختها؟ لا لا، non non. اما قريبتها. قريبتها، ouais. Déjà aujourd'hui, déjà moi faire le dossier, faire un examen, إن شاء الله bientôt et donner à nous les résultats pour sortir. يعني انت جيت من قابس لتونس على الاوراق، تحضر في الاوراق؟ Ouais, juste que les papiers de CCM, parce que pour faire les mariages, normalement, les consulats ils donnent l'OK, les résultats pour tu fais les mariages ou non. C'est ça. Et إن شاء الله, déjà faire l'examen, إن شاء الله, ربي معانا وإن شاء الله on fait les mariages et sortir de la vie là, on change la vie. C'est ça, change la vie. Ouais. Rien d'autre. Parce que كيفاش تعرفت عليها توا؟ C'est clandestin, c'est المكتوب. Clandestin, c'est المكتوب. هو مكتوب صحيح، اما هي قلت لي قريبة مرت خوك، شافتك والا مرت خوك حكيت لها عليك والا اخوك حكى لها عليك؟ Non, non, c'est clandestin. Ouais. C'est مكتوب. خرجت أنا. جات هي لتونس؟ جيت لتونس trois fois presque. J'ai sorti avec elle faire un café des fois et après sentiment, c'est ça. Et تحبها معناتها؟ Ouais, je l'aime beaucoup. Ouais. تحبها ولا تحب الاوراق؟ Non, je l'aime parce qu'elle, oh non, j'ai comme ملاك. Ouais. C'est ça, parce que gentil beaucoup avec moi et bien. Ça va, et moi aussi bien. لاحظوا حتى انك انت وليت تحكي بالفرنسي tellement. Ouais, parce qu'elle, elle donne à moi le courage. Courageux à moi, confiance à moi pour parler français, c'est ça. Ouais, c'est ça. يا ما هذا ما يخليكش ما تحكيش بالعربي، سامح. لا، نحكي بالعربي، أنا لغتي عربي و عربية نحكي و من توا بدلت لغتك، من توا تحكي بالفرنسي باش تمشي غاديك؟ C'est sûr que j'ai ما زلت في تونس وما زلت ما عرستش، جيت تحكي بالفرنسي، وكيف باش تمشي غادي؟ والله عجبت والله، اللغة الفرنسية باهية برشا، نعم. اصالتك العربية زاد. نبغاها برشا، أصلي وكذا تونسي و je suis musulman، أنا عربي وكذا واحد صحيح. وكي هي الدنيا، ان شاء الله ربي يهدي الناس الكل، وان شاء الله ماذا بيا تونس تتصلح، ماذا بيا الناس كلها تعيش هني، ماذا بيا الناس تخدم لهني وكذا واحد كذا وكل انسان يعيش لاباس، نحينا من المشاكل والهرج والدنيا كل نهار كل. نرجع لموضوع اللغه. أو كيف ما انت هاك تحكي هكا شوية فرنسي، علاش هي ما توليش تحكي بالعربي؟ لا، تحكي شوي شوي، لا، تحكي شوي شوي، حتى هي تحكي شوي شوي، تحكي بالعربي، تحكي شوي شوي كيما اني avec مع الوقت كذا من ومنا بديت نحكي معاها فرنسي، هي زادت تحكي معايا بالعربي، هذيك هي. مش متحمس برشا انك باش تمشي غادي؟ ماذا بيا. كانه تستنى في الوقت وقتاش يجي. لا، مش حكاية هكاك، كان لا، ماذا بيا الناس كلها، ماذا بيا تونس لاباس، ماذا بيا الناس كل تخدم على روحها، ماذا بيا فهم شيء، ما فماش des nouvelles، ما فماش حاجة سمحه، ما فماش حاجة جديده، الناس كلها تشوف كيفاه كل واحد الكلمة. كل واحد كيفاش ضايع، كل واحد كيفاش عايش، ان شاء الله ربي يهدي الجميع. خلي كلمة الختام. ان شاء الله يا ربي تصب لنا مطره كما تقولوا انتم شتاء تونس كامله، وان شاء الله يا ربي الناس كلها تعيش لاباس وتخدم وتشوف حل، ويا رب يا السياسيين والحكايات هذام وانتخابات برا ننتخب وكذا كذا، ما رانا منكم شيء، ما رانا منكم شيء، ما رانا منهم شيء، ما رانا حد شيء، الهوا بالشباب ولا بدنيا وكذا واحد وكهو. خلي لك تو كلمة لها هي باش تتفرج فيك عاد. المرأة بتاعي ان شاء الله ربي يخليها لي وان شاء الله. فرنسي عاد. Je t'aime beaucoup, je l'aime beaucoup, إن شاء الله, toujours les deux ensemble, إن شاء الله, je vive avec elle, إن شاء الله, c'est ça. Et Tunisie, c'est la vie de moi. À la fin, c'est le Tunisie, c'est la vie de moi.